لو عقلك لعبك العب معه، واذا ما لعبكش باصيله. حياكم الله. والله اليوم كنت اتكلم موضوع في شيء شدني. اول مره اتابع مسلسل عربي، انتاج ضخم، انتاج نتفليكس، ما وراء الطبيعي. انا من محبي وعشاق الدكتور الكاتب رحمه الله عليه احمد خالد توفيق. انا كنت في البدايه يعني عندي شك انه احمد امين ممكن ما يديش الدور لانه انسان كوميديان، لكن للان انا متابع 5 حلقات وبصراحه ابداع. واشكر احمد امين لانه ابدع الامانه. يعني انا ممكن انا وكثير من الجماهير وحتى المخرج عمرو سلامه اعتقد انه كان واثق فيه. الحمد لله العمل كان جميل، وموسيقى تصويريه ومن اخراج وممثلين، يعني تحفه الامانه، تحسب تحفه عربيه. ونتمنى نشوف الافضل ان شاء الله. انا عارف انه في سلسله كتب لسه جايه، ممكن يكون في جزء ثاني الله اعلم، لكن حبيت اتكلم في الموضوع هذا لاني انا مختص في الامور هذه، وان شاء الله يوم من الايام ممكن نمثل، ممكن نبدع، ما حد عارف. فوصلت لكم الخبر هذا، وزي ما تكلمنا في بدايه الموضوع، في قوانين، في قانون ميرفي ممكن تمشي عليه، ممكن تطور نفسك، ممكن تقراه. وفي قانون رفعت اسماعيل اللي كان موجود في الكتاب، ممكن تعمل نفسك انت قانون وتمشي نفسك. فوصل تحياتي وسلامي للجميع، وشكرا شكرا لجميع اعضاء المسلسل. مسلسل ضخم يستحق التقدير والشكر من الكل. يعني كان انا متفرج او مشاهد او اي شخص بيتابع المسلسل، انا ماشي احرق موضوع المسلسل. المسلسل رائع، واكيد موضوع الكتاب هو يمكن كان في شويه اختلافات بسيطه، بس مبدعين ابدعوا من الاخراج، من التمثيل، من التصوير، من الاضاءه، اطفال، يعني بكل شكل، بكل شكل من الاشكال. شكرا لكم وتحيه لكم. كان معكم اخوكم علي نعمان من قلب العاصمه فيينا. اعتقد شيراز بتتفرج علي من الخلف. وإذا يقول لك عقلك لاعبك العب معه. مساكم الله بالخير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.